بالنسبة للتمرين 6 observe et déduis ولاحظ واستنتج. observe les tests réalisés ci-dessous، يعني غادي نلاحظوا لي تيست تجارب او الاختبارات اللي داروا هنايا. عندنا لي اون بودغ مسحوق الحليب. الى لاحظنا مسحوق الحليب ضافوا عليه شي حاجه هنايا. عندنا اورانج الليمون حتى هو ضافوا عليه شي حاجه هنا. طماطم ضافوا عليها شي حاجه هنايا. اي بوم دو تير البطاطس حتى هي ضافوا عليها شي حاجه هنا. هاد الحاجه اللي ضافوا تيبان لينا ان اللون ديالها هنا ابيض، هنا ازرق، هنا ازرق، هنا ازرق. اذا تيبان لينا ان هاد التيست هذا هو تيست الكشف، هو اختبار الكشف عن الماء. اذا الماده التي اضيفت على هذه العناصر ما غادي تكون الا كبريتات النحاس اللامائي سلفات دو كويفر انيدريد. هنايا في مسحوق الحليب بقي لونها ابيض، في الليمون تحول لونها من اللون الابيض الى اللون الازرق، كذلك بالنسبه للبطاطس والطماطم. سؤال quels sont les aliments qui contiennent de l'eau، يعني ما هي العناصر التي تحتوي على الماء؟ من خلال الاختبار نلاحظ أن العناصر التي تحتوي على الماء هي العناصر التي تحول فيها كبريتات النحاس من اللون الأبيض إلى اللون الأزرق. إذن هي العناصر التي تحتوي على الماء. les aliments qui contiennent de l'eau sont les pommes de terre، les tomates et l'orange. تحول لون كبريتات النحاس من الأبيض إلى الأزرق. La question 2. Le lait contient-il de l'eau? Pourquoi? Pourquoi le lait en poudre n'en contient-il pas? إذن هل الحليب يحتوي على الماء؟ الحليب المجفف من طبيعة الحال. من خلال الاختبار نلاحظ أن كبريتات النحاس اللامائي بقي لونها أبيض في الحليب المجفف. إذن الحليب المجفف لا يحتوي على الماء. لماذا؟ لأنه أصلا مجفف من ماذا؟ مجفف لأنه مجفف. حليب مجفف من ماذا؟ مجفف من الماء. تمرين السابع reconnaître les aliments contenant de l'eau، يعني التعرف على الأغذية التي تحتوي على الماء. Samy recherche la présence d'eau dans une carotte, une pomme, du fromage, des céréales, du pain et du pain grillé. يعني سامي يبحث عن وجود الماء في الجزر والتفاح والفرماج والسيريال لي سيريال et الخبز والخبز المجفف. Quel produit chimique doit-il déposer sur chacun de ces aliments؟ يعني إلا بغينا نكشفوا على الماء في أي عنصر أشنا هي البرودوي شيميك، المادة الكيميائية اللي كنزيدوا على هذا البرودوي، على هذا الاليمون هذا، باش نعرفوا واش فيه الماء ولا لا. كما سبق لينا ذكرنا ان تيست ديال الكشف، اختبار الكشف عن الماء، كنستعملوا كبريتات النحاس اللامائي سلفات دو كويفر انيدريد اللي هي توجد في المختبر على شكل مسحوق او بودر لونها ابيض يتحول الى اللون الازرق بوجود الماء. اذا المادة التي يجب اضافتها على كل عنصر من هذه العناصر هي كبريتات النحاس اللامائي سلفات دو كويفر انيدريد. Comment un aliment réagit-il s'il contient de l'eau؟ يعني كيفاش هاد المادة الغذائية كتتفاعل مع هاد المادة الكيميائية اللي ضفنا كبريتات النحاس اللامائي. كما قلنا يتحول لونها من اللون الأبيض إلى اللون الأزرق، يعني sa couleur passe du blanche au bleu. Observe les résultats de l'expression.
quels sont les aliments qui contiennent de l'eau تيبان لينا هنايا تيبان لينا هنا لو فرomage كيبان لينا ضافو عليه كبريتات النحاس اللامائي تحول لونها من الابيض الى الازرق. دونك لو فرomage contient de l'eau. لو فرomage contient de l'eau. تيبان لينا التفاح لا بوم ici une pomme. كبريتات النحاس اللامائي تحول لونها من اللون الابيض الى اللون الازرق. اذا التفاح يحتوي على الماء. لا بوم contient de l'eau. وهنا الخبز نلاحظ ان كبريتات النحاس تحول من اللامائي تحول لونها من الابيض الى الازرق. اذا الخبز يحتوي على الماء. لو بان contient de l'eau. هنايا لي سيريال نلاحظ ان كبريتات النحاس بقي لونها ابيض. اذا لي سيريال نو كونتيان با دو لو. هنا الجزر نلاحظ ان الجزر اضفنا كبريتات النحاس اللامائي على الجزر فتحول لونها الى اللون الازرق. اذا الجزر يحتوي على الماء. لي كاروت كونتيان دو لو. هنا الخبز المجفف او الخبز المشوي او الخبز المحروق لو بان غريي كبريتات النحاس بقي لونها ابيض لم يتحول الى اللون الازرق. اذا لو بان غريي نو كونتيان با دو لو. بالنسبه للتمرين الثامن لا ماس دو كونسومي كتله الماء المستهلكه. لو repas du soir de سامي est composé. وجبة العشاء ديال سامي كتكون دون طوماط دو 60 غرام. يعني كياخد 60 غرام ديال لي طوماط. دان بيفتيك دو 100 غرام 100 غرام ديال بيفتيك. دون بورسيون دو فرomage دو 30 غرام دو 30 غرام. لو فرomage 30 غرام دو فرomage. دون بوم دو 100 غرام تفاحة كتلتها 100 غرام. de 3 tranches de pain de 50 غرام chacune. يعني 3 طراف ديال الخبز كل وحدة الكتلة ديالها 50 غرام. au cours du repas سامي boit 3 verres d'eau de 20 غرام chacun. يعني خلال الوجبة سامي بالإضافة إلى هذه المكونات هذه سامي شرب 3 كؤوس من الماء كل واحد الكتلة ديالو 20 غرام. La teneur en eau des aliments est donnée dans le tableau ci-dessous. هنا عطينا واحد الطابلو فيه النسبة المئوية ديال le teneur en eau يعني محتوى الماء في كل مادة. إذا محتوى الماء في لي طوماط 95%. le fromage 50%, le pain 30%. La question: calcule la masse d'eau contenue dans chaque aliment. يعني بغينا الكتلة ديال الماء اللي تتحتوي عليها chaque aliment كل غداء. يعني اللي كيحتوي عليها لا طوماط واللي كيحتوي على لو فرomage, لا بوم et le pain. إذا هنا غادي نستعملوا العلاقة الثلاثية لا غولاسيون تريونغولير. عندنا لا ماس ام ديال لا طوماط لكلا سامي حسب النص هي 60 غرام تساوي 60 غرام. هاد لا ماس كتمثلنا 100% يعني الكتله كامله ديال لي طوماط. حنا بغينا لا ماس ديال لو اللي كاينه في لا طوماط هي اللي كنقلبوا عليها، علما ان محتوى الماء في لي طوماط هو 95%. اذا هاد لا ماس كتمثل لينا 95 95%. اذا حسب العلاقه الثلاثيه كنستعملوا
غاما. إذا ام ديال لي طوماط، ام ديال طوماط مضروبة 95% إيكال ام ديال لو مضروبة في 100%. حنا بغينا لا ماس ديال لو، دونك لا ماس ديال لو إيكال، هادي غترجع هنا كانت مضروبة غتولي مقسومة، إيكال لا ماس ديال الطوماط فوا 95% divisé par 100%. application numérique. علما أن لا ماس ديال لا طوماط اللي كلا سامي هي 60 غرام، دونك لا ماس ديال لو يعني كتلة الماء في لي طوماط اللي كلا سامي إيكال 57 غرام، 57 غرام. إذا بنفس الطريقة أي باستعمال العلاقة الثلاثية la relation triangulaire on calcule le teneur en eau pour les autres aliments. بالنسبة لو بيفتيك عندنا لا ماس ديال لو إيكال 100 غرام. بالنسبة حنا غادي نحسبو كتلة الماء في الأغذية والمشروبات اللي كلا سامي. باش يجينا السؤال الثاني ساهل. بالنسبة لاماس ديال كتلة الماء بالنسبة للبيفتيك عندنا سامي كلا 100 غرام، العلاقة الثلاثية كتعطينا 100 غرام فوا 100 غرام فوا 60% divisé par 100% تعطينا 60 غرام. بالنسبة لو فروماج بنفس الطريقة العلاقة الثلاثية كتعطينا 15 غرام. بالنسبة لابوم بنفس الطريقة العلاقة الثلاثية 100 غرام ليستهلك سامي فوا 85% divisé par 100% تعطينا 85 غرام. كذلك بالنسبة لو بان لا ماس ديال كتلة الماء العلاقة الثلاثية ما نساوش بالنسبة للماء. بالنسبة لو بان انه كلا 3 ديال لي ترونش 3 ترونش دو بان دو 50 غرام شاكون، يعني 3 ديال الطروفة ديال الخبز كل وحدة الوزن ديالها الكتلة ديالها الكتلة ديالها 50 غرام. اذا داكشي علاش درنا 3 في 50 غرام باش نشوفوا الكتلة كاملة اللي كلا سامي. العلاقة الثلاثية غتعطينا 45 غرام. وبالنسبة للو اللي شرب هو شرب 3 الكيسان كل كاس ديال الماء الكتلة ديالو 20 غرام. اذا هنا ما غاديش نحتاجو العلاقة الثلاثية حيت المشروب هو الماء. اذا لو تونور اون او هو 100% 100%. اذا شرب 3 الكيسان كل كاس فيه كتلة ديالو 20 غرام، اذا 3 في 20 هي 60 غرام. بالنسبة لا كيستيون الثانية او الاخيرة quelle est la masse totale d'eau c'est-à-dire des aliments et des boissons consommés au cours de ce repas. يعني الكتلة الإجمالية للماء اللي استهلك سامي خلال هاد الوجبة. يكفي أننا نديرو المجموع. هذه الكتلة بالنسبة للطماطم، هذه بالنسبة ل 60 غرام بيفتيك، 15 غرام فخوماج، 85 غرام لابوم، 45 غرام دو بان. بالنسبة للبواسون 60 غرام. اذا لا درنا لا صوم كتعطينا 322 غرام 322 غرام ديال لا ماس. هذه لا ماس ديال لو توتال اللي استهلك سامي خلال هذه الوجبه.